عمرك فكرتي إنِك ممكن تعملي الزبادي الطبيعي النباتي في البيت من غير ما تستخدمي ولا نقطة لبن؟ وطبعًا ده لأي حد عنده مشاكل مع اللبن الحليب أو مع اللبن الزبادي الطبيعي، هنعمله في البيت بمكون موجود تقريبًا في كل بيت وهيطلع معاكِ زي الزبادي اللي معمول باللبن بالضبط، يعني ليه نفس الوظايف بالضبط، بناخده على السحور عشان يهدّي المعدة، عشان يساعد على الهضم، كل الحاجات دي هتلاقيها في الزبادي بتاعنا، هتقدري تحطي عليه مربى، تحطي عليه عسل، اللي أنتِ بتحبيه تقدري تحليه بالسكر زي الزبادي الطبيعي بالضبط. تابعي معايا الفيديو خطوة بخطوة هنعمله مع بعض النهارده بمنتهى السهولة، بس الأول انزلي اعملي لايك على الفيديو واشتركي في قناتي وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد بعمله. أول حاجة كده هنبدأ نجهز لبن نباتي طبيعي علشان نستخدمه في الزبادي. هتجيبي 200 جرام من الشوفان اللي هو رقائق الشوفان اللي هي بتبقى الحبة الكاملة، وهحط عليهم لتر مية، 200 جرام شوفان عليهم لتر مية كامل بس كده، وبنقعه لمدة ساعة على الأقل. عايزة تطولي عليه مدة النقع أكتر من كده أوكي تمام، بس ما تقلليش مدة النقع عن ساعة. بعد ساعة الشوفان هلاقيه نفش معايا كده وحجمه اتضاعف وطري جدا معايا زي ما انت شايفة كده. هاخد بقى الشوفان ده بميته اللي اتنقع فيها وهنزل بيه في شفشق الخلاط. يستحسن عندي هنا ان انا اضربه في الخلاط احسن من اي حاجة تانية، احسن مثلا ما تقولي انا هضربه بالهاند بلندر. الهاند بلندر مش هتنعمه معاكي زي ما احنا عايزين، حطيه في الخلاط واضربيه كده ضرب متقطع، كل شويه قفل الخلاط وشغليه تاني عشان الشوفان وانت بتضربيه بيبقى طاير في الميه لفوق مش لاحق السكاكين من تحت، فكل شويه بنوقف ونرجع نضرب تاني علشان يرقد الشوفان تحت عند السكاكين فتضربه معايا كويس. بس كده بعد ما بتاكد ان كل الشوفان داب واتضرب كويس جدا في الخلاط باخده على مصفى ضيقه جدا وبصفيه. لازم المصفى تكون خرمها ضيقه، المصفى دي 3 مراحل يعني 3 رقات مصفى فوق بعضيهم بتصفي معايا كويس جدا. لو مش عندك مصفى خرومها ضيقه قوي استخدمي الشاش، قطعه قماش شاش كده خفيفه وصفي الشوفان كويس جدا، ما تخليش فيه اي شوائب ولا اي فتافيت من الشوفان. زي ما انت شايفه كده بضغط عليه على قد ما اقدر عشان ياخد كل كميه السوائل. المضروب اللي في المصفى ده تقدري تستخدميه تعملي بيه كوكيز، تدخليه في كيك، تعملي بيه اي مخبوزات بالشوفان هيبقى ناجح معاكي جدا يعني مش هنرميه. بس كده يا ستي احنا معانا دلوقتي حليب الشوفان الطبيعي، حليب نباتي طبيعي لأي حد عنده أي مشاكل مع اللبن الحيواني. هاخده بقى في كسرونة أو في لبانة وهقلبه وارفعه على النار وأنا بقلب ايدك فيه تقليب مستمر وهو على النار لحد ما يبقى القوام بتاعه بالشكل ده. بعد ما بنوصل للقوام ده انا بنزله من على النار وبستنى عليه بس شويه يستهدى كده، يعني الحراره بتاعته تهدى، بنزل عليه بمعلقه اكل خل تفاح وكمان بديله عصره نص ليمونه. خل التفاح ونص الليمونه دول هما اللي هيشتغلوا مع الشوفان ويحولوه لخماير طبيعيه زي اللي موجوده في اللبن الزبادي بالظبط. بسيبه بقى بره التلاجة ليلة كاملة. الأول ما بدخلوش التلاجة، ببيته في المطبخ في درجة حرارة المطبخ ليلة كاملة عشان الخماير بتاعته تشتغل ويتحول زي اللبن الزبادي بالظبط. قلبي بقى كويس جدا خل التفاح وعصرة الليمونة مع الشوفان عشان يختلطوا في بعض كويس. حطيه بقى في الكوبايات اللي هتقدميه فيها، حطيه في برطمانات وسيبيهولي كده على رخامة المطبخ لحد تاني يوم. تاني يوم هنلاقي الزبادي بتاعنا اتكون بعد ما بيكون خلاص خل التفاح والليمون اشتغلوا فيه وتحولوا لخماير طبيعية شبه بالظبط الخماير اللي موجودة في اللبن الزبادي الحيواني. عايزة اقولك انه غني جدا بالبروبيوتيك، المادة دي اللي بتبقى موجودة اساسي في الزبادي الطبيعي اللي معمول باللبن الحيواني، وهي اللي مسؤولة عن تنظيم حركة الامعاء بقى وبتساعد على الهضم، بتريح المعدة طول فترة الصيام وبيشتغل على المعدة بالظبط زي الزبادي الحيواني، مفيش اي فرق، بيرهبتي المعدة، بينظم حركة الأمعاء، بينظف القولون جدا يا بنات، مفيد جدا لأي حد عنده مشاكل مع الزبادي الطبيعي. تقدري تحليه بقى بالعسل، تقدري تحطي عليه مربى، تقدري تحليه بالسكر أو هتاكليه كده من غير أي حاجة، بس يستحسن لأنه طبعا هو مش لبن طبيعي، لبن الشوفان ليه طعم مختلف عن اللبن الطبيعي، ممكن تغيري طعمه بأي حاجة تانية انت بتحبيها. لو عندك مثلا مربى بيتي طبيعية انت عاملاها كمان هيبقى أحلى وأحلى. بس كده حبايبي ده الفيديو بتاعي النهارده، يا رب الفكره دي تكون عجبتك، جربيها واكتبي لي رايك في الكومنتات، وما تنسينيش بقى باللايك والشير وسبسكرايب وتفعيل زر الجرس للقناه لو محتوى قناتي بيعجبكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.